أسباب الخوف والقلق بدون سبب. الخوف هو رد فعل على تهديد مباشر، أما القلق فهو شعور بالخوف من شيء لم يحدث بعد. أحياناً يشعر الناس بخوف وقلق بدون سبب واضح، لكن الحقيقة إن هناك عدة أسباب: بيئية مثل ضغط العمل، المشاكل العاطفية، أو صدمة مثل وفاة شخص. وراثية، وجود تاريخ عائلي مع القلق. طبية مثل الأمراض المزمنة أو أدوية تسبب توتر. كيمياء الدماغ، تغييرات في الهرمونات أو الإشارات العصبية، وقد تكون مرتبطة باضطرابات مثل القلق العام، نوبات الهلع، الرهاب، القلق الاجتماعي، الوسواس القهري. العلاج يشمل نفسي، جلسات مع أخصائي نفسي، دوائي مثل مضادات الاكتئاب والمهدئات، بالإضافة لتغيير نمط الحياة. اشترك في القناة دلوقتي علشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشاركه مع أصحابك. رأيك يهمنا، اكتب تعليقك تحت.